اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. هنقدم لكم النهارده حلقه مخصوصه بمناسبه عيد الام. هنعمل 3 افكار للبيت مهمين وشكلهم شيك وهيكونوا احلى هديه ان شاء الله. انا مش هقول هم ايه غير لما نعملهم واحده واحده، يعني غموض بقى وحركات. يلا بينا نبدا مع بعضينا. هنحتاج باليتة خشب قديمه ومنشار مع زاويه، يعني عشان نقص الخشب عدل على طول. ونبدا نقص الخشب بعيد عن المسامير ونطلعه حتت هنستخدمها في افكار. اول فكره معانا هنحتاج 8 قطع خشب ونرصصهم جنب بعض بشكل عشوائي فوق وتحت. ممكن نبدا بشويه صنفره عشان ننعم بس الرايش بتاع الخشب. باي مسطره بقى او زاويه نعلم علامه بين كل خشبتين عشان نعرف مكانهم وترتيبهم جنب بعض. ونستعمل اداه دق الخوازيق دي، ممتازه البتاعه دي بصراحه. هنثبت القطعه اللي هندق فيها الخوازيق في الملزمه ونركب الاداه فوق الخشبه ونحط اي علامه من اللي فيها على العلامه اللي احنا عاملينها. نقفل الجناحات بتاعتها وببنطه نفس مقاس الخازوق اللي هنركبه نعمل خرم بالشنيور. كده الخرم هيبقى في نص الخشبه بالظبط. تمام، مظبوط على مقاس الخازوق. وبنفس الطريقه نعمل خرم تاني عند العلامه التانيه. وهنعمل كل الخشب اللي عندنا بنفس الطريقه ونركب فيه الخوازيق. كده لما نركب الخشب في بعضه هيبقى مترتب بنفس الشكل اللي اخترناه في البدايه. ممتاز. قبل بقى ما نلزقهم في بعض هنعمل كل خشبه منهم لون وبعدين نلزقهم في بعض. هستعمل السيلر العادي ونلون كل خشبه بلون. تمام كده بقى شكلهم جميل قوي. نجمعهم بقى جنب بعض وبالغيره نبدا نغريهم عشان هنجمعهم ونلزقهم. ممتازه اداه الخوازيق دي والله. اتجمعوا ولزقوا في بعض وبقوا كانهم قطعه واحده. جبت بقى دستة معالق ارخص من العلاقات بصراحه. الدستة بتمن علقه واحده، وجبت ماسوره وعملت فيها فتحه بالشكل ده عشان الف عليها المعلقه تبقى مدوره احلى من اتخن علاقه. وبنفس الطريقه عملت 8 معالق. بنطه بقى 2 مللي حدادي وهعمل خرم في المعلقه. تمام، ونبدا نركبهم على اللوحه اللي عندنا. كده ركبنا ال8 معالق. ناخد بقى اللوحه ونعلقها في المطبخ عشان هتبقى احلى علقه مجات في الكوكب. وكل سنه وانت طيبه يا امي. ها، ايه رايكم؟ تاني فكره معانا هنحتاج 3 قطع جنب بعض، وقطعتين من فوق وقطعتين من الجنب، وقطعه هتتركب هنا تبقى رف صغنون. نقص بقى ال3 قطع اللي من تحت بميل، وبأي علبة نرسم دايرة على الخشبتين اللي في الجنب ونقص الدورانات دي برضه. ولقيت عندي حتة ماسورة رفيعة بالشكل ده هستعملها بالمرة، وهعمل لها خرم في الخشبتين اللي في الجنب. تمام كده. نجمع بقى الشكل، 3 خشبات اللي من تحت والخشبتين اللي من فوق والاتنين اللي في الجنب والرف الصغنون، ونبقى نحشر الماسورة قبل ما نلزق. هصنفر بقى الشكل ده كله والونه بالسيلر واجمع الشكل كله في بعضه وارجع لكم. دي المسامير اللي طلعت من الباليتا، معوج شويه خلينا نستعدله. بعد كده ممكن نبقى نرشه اسود عشان هستعمله كعلاقات. وكده بقى عندنا احلى كوخ، علاقه مفاتيح واكسسوارات. بس ايه، اخر شياكه وشكلها انتيكه والله. وكل سنه وانت طيبه يا امي تاني. ها، ايه رايكم؟ تالت فكره معانا مفاجاه هتعجب امي انا عارف، وهتعجب كل ست بيت ان شاء الله لانها هتعالج مأساة في البيوت الصراحه. هنحتاج 8 قطع خشب ونرصهم بالشكل المميز ده. هنقص الزوايد اللي من تحت دي وناخد اللي قصيناه نرصه فوق
عشان يكتمل معانا الشكل، ونشيل الزيادة اللي من تحت دي بالمرة. تمام كده، قصيناها وصنفرناها وكمان لوناها. الخشبتين دول مثلا عايزين نوصلهم ببعض بالخوازيق برضه باستعمال الأداة دي، وهنشوف فايدة الجزء المتحرك ده في إنه هيسهل جدا تركيب خشبتين متعامدين على بعض. ناخد الخشبتين والجهاز، نركب أول خشبة في الملزمة ونحط الأداة على الخشبة، ونظبط أي فتحتين في مكان مناسب متوسطا على الخشبة، ونعدل مكان الزرار ده إنه يخبط في الخشبة بالشكل ده، ونربط المسمار كويس كده. المقاس بقى ثابت وأقدر أكرره تاني. أقفل بقى الأجنحة بتاعتها واستعمل الشنيور في إني أعمل خرمين. نركب الخوازيق ونجيب الخشبة التانية ونشوف هتركب ازاي. يبقى انا محتاج اعمل الخرمين التانيين هنا. نركب الخشبة التانية في الملزمة ونجيب الأداة بتاعتنا ونحطها على الخشبة لحد ما يخبط الجزء المتحرك في جنب الخشبة. هقفل الأجنحة واعمل الخرمين بتوعي. هنلاقي الخشبتين بيركبوا في بعض في فت، مفيش اي زادات في الجنب. ممتاز. هبدا بقى اعمل كل الخشب بنفس الطريقه عشان يبقى مترتب مظبوط. تمام كده، ركبنا كل الخشب جنب بعضه، شكله بقى حلو، قطعه ديكور تحفه. هطبع بقى على ورق لزاق الثلاث كلمات دول، وهنشوف ايش معنى الكلمات دي بعدين، وهلزقهم على طرف الخشب من فوق، وبالكتر نشيل الكلمات دي، نفرغهم يعني، ونلون مكانهم بلون ابيض. يعني تقدر تختار اي لون او الكلمات اللي تعجبك، ونسيبهم ينشفوا شويه. هنحتاج كم مشبك غسيل لخشب عادي، ونلونهم باي الوان عندنا، او ممكن بلاستيك متلونين جاهزين، او نسيبهم بدون تلوين، انما يعني بجمله الدلع والشياكه. ممكن كمان ندي اللوح كله وش ورنيش. تمام كده، اللوحه بقت بتلمع والمشابك اتلونت ونشفت. نبدا بقى نلزق المشابك دي على اللوح باي طريقه مناسبه. ها، حد خمن او عرف اللوح ده هنستعمله في ايه؟ ده يا سيدي لوح هنعلق فيه فرد الشرابات والجوانتيات، الفردة اللي ضايع فردتها، ولما نلاقي الفردة اللي ضايعة نجمع الفردتين مع بعض. دايما بتضيع فرد الشرابات وندور على الفردة الضايعة، ولما نلاقيها ما نلاقيش الفردة اللي كانت معانا. انما هنا هنشيل الفردة الواحدة لحد ما نجمعها بالنص التاني، ويا بخت نجمع فردتين في الشراب. كده لما هنلاقي فردة هنجمعها مع فردتها ونعلق بدلها الفردة اللي محتاجة فردتها. وممكن بدل كلمة خرج ولم يعد نكتب مثلا ابحث مع الأسرة. أظن مفيش بيت مش بيعاني من موضوع لعنة فرد الشرابات دي. طب والله فكرة حلوة، وكل سنة وانت طيبة يا أمي تالت مرة. هسيب لكم في شرح الفيديو لينك أداة الخوازيق الهايلة دي، أنا جايبها من موقع بان جود لأن النوع الأصلي منها غالي جدا، وبصراحة الأداة دي قوية وبتقدم حلول كتير. ممكن أبقى أعمل لكم عنها حلقة لوحدها لو عايزين. المهم، احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. وكل سنة وانت طيبة يا أمي. سلام عليكم.